مرحبا عمو. طب 5 أهلين وسهلين عمو. كيفك؟ تفضلي الله الحمد لله. أبو شو حضرتك؟ أبو قاسم. معلي صور معك شوي؟ إيه تفضلي. شو عم تبيع؟ خردوات عصرونية، أدوات عصرونية. لك الله يقويك يا رب. الله يوفقك يا رب، الله يرزقك. وماشي الشغل عمو؟ والله تدفيش من هالغلا، الواحد بيطلب الموت. بعيد الشر عن قلبك. أي شيء أي شيء مقرفة، لأنه أنا عندي محل بورسعيد، منطقة اسمها بورسعيد فوق الأدم، مخرطة وفريزة يعني بالمليارات، راحوا بهالظروف القاسية. راحوا فتحت بسطة هون. فتحت بسطة من حياتي التعيسة. عندي ولد كمان من 15 سنة، 14 سنة ما بعرف وينه، أولاده مشردين بالشوارع. يعني انخطف ولا اعتقل؟ اعتقل، عدمه الأخو الشليته للحرام، النظام الفاسد، وأولاده مشردين بالشوارع، ما قدرنا نضبهم، وصلناهم للصف الثامن التاسع، ما قدرنا نضب، ما عاد كبروا، ما عاد نقدر عليهم، مشردين بالشوارع. أنا لطشت لي سيارة، صار لي 4 أشهر بالبيت، كنت فاتح بصة بباب الجابية، انهد محل بباب الجابية تهدم، راحت البصة، إيه رجعت مرتي مع عندها خاتي باعته وجبنا شوية أغراض عشان نعيش، ما في معين غير الله، وعندي ولد واحد ما عاد صرت، ما في غير ولد، ولدين عندي، ولد راح وولد موجود، هذاك يا دوب يدبر لقمة أكله اللي موجود، حالة تعيسة. وهلا قالوا ارتفاع كهرباء 400 500 ألف، مدري مليون، مدري قديش، يعني منين لا الموت صار أفضل. بعيد الشر عنك. مو هيك ولا لا؟ لا والله، لا والله الموت أفضل. الله يطول بعمرك ويخلينا إياك. الله يخليك يا رب، بجاه الحبيب محمد. يعني حياة تعيسة. طب كيف عم تدبر حالك عمو؟ يعني هي البسطة عم تطلع لك شيء؟ والله 20 30 ألف يا دوب، ما بيطلعوا 30 ألف. وبدك تدفع منهم فاتورة الكهرباء وأجار البيت و... ليه؟ ليه ما رح ادفع كهرباء؟ والله لو بيشاركوني، لو بيعدموني ما رح ادفع كهرباء، خلي امور لله. عندي بيت بسبينه 50 قصبة، يعني بده 60 70 مليون ليصير بيت. منين بده؟ حصرت علينا. الله كريم. كل ما لنا لورا، كل ما لنا لورا، صار لي 4 اشهر مسدود هلا بالبيت، ما في معي غير الله، عم حاكيك جد. الله بكفي. الحمد، اي والله، اي والله، الله يسلمك. هو نفسه الله اللي سخرنا هلا نيجي ونشوف هالابتسامه الحلوه. الحمد لله يا رب، الحمد لله يا رب. والله يعني هو اللي بيشوفك بينسى الهم اصلا، فشلون هيك؟ الله يجبر بخاطرك، مرتي بتيجي بتقعد معي بس راح تجيب كم غرض هلا. الله يخليك والله بعض. الله يجبر بخاطرك. يعني ما عندك معيل عمو غير انت ومن ورا هالبسطه. بس الله. ما بدك تدفع كهرباء؟ ما بدي ادفع، لا، عم اقول لك لو بدهم يدفعوني ما بيقطعوا رقبتي ما بدفع. ولكي شالوا؟ شيلوها شوي على هم العظيم، بسرق، إذا بيطلع بإيدي وقف اسرق بسرق، إذا ما بيطلع بإيدي إن شاء الله الله بيغنيك هيك وبيطول بعمرك وبديم عليك هالضحكة الحلوة. يوفقك يا رب، الله يخلينا إياك. طب أنا اليوم بدي أشتري من عندك وأنت بيع كيفك؟ بيعك بما يرضي الله، أنا ما بغلي يعني. طيب سؤال، أنا بدي أسألك سؤال وبتربح معي جائزة بتعبك. نعم. هي القداحة قد إيه حقها؟ هي هدول بضو 4 ب5000، واللي بدون ضو 5 ب5000. يعني مو ب25؟ 25000؟ لا 5000. ضحكوا علي هني. ايه ما بعرف. هاي جاوبتني خلص. بشر كلها نص ثلاث ارباع نصابه. هاي جاوبتني وهي جائزتك. الله يجبر بخاطرك يا رب. الله يرزقك عمو، والله يطول بعمرك ويديم عليك هالضحكه الحلوه، والله كريم. الله بيفرجها وبيرزقك من حيث تحتسب ومن حيث لا تحتسب. صح، الحمد لله يا رب، الحمد لله يا رب. توصيني بشي عمو؟ الله يديم عليك وعلينا الصحة، أحسن شيء. خلي لي إياك، يعطيك العافية. الله يعافي قلبك. الله معك. الله معك، مع السلامة.